جايز كيفكم؟ طبعا اليوم حنلعب هذه اللعبة. أول شي لا تنسوا اللايك والاشتراك ولا تنسوا الأفعال، أحبكم مرة كثير. نبدأ نجري. طبعا هنا صباح بس ليل شوية، يعني نقول مساء. أروح أنا بنيت مسبح أروح أفرجيكم عليه، أفرجيكم بس لسه ما خلصت، يبغى له توسعة. راح أكبره شوية، أكبره. أنا أفرجيكم إياه، أبني فيه وأكبره. هذا أنا كبرت هذا في اليوم، لكن هذا كله المسبح أنا بنيته. يلا خلص بناية. طبعا إذا انطلقت هذه الدائرة باللون الأبيض معناها يسوي يبني. يلا نبني. هنجلس أكسر. أول شي راح أفرجيكم المسبح، راح أنزل عليه عميق. أنا في الطرف ما أبغى أدخل داخل. الله شوف كيف يجون. الحين بدأ يصير الليل، نكسر عشان نجي. جالس تكسر. هذا مرة قوي فيبطيء عشان تكسر. هذا مو قوي، خفيف يمكن أسويه. هذا مرة قوي. طبعا دحين مرة كل شوية يصير الليل أكثر. طبعا لا يجون زومبي يهاجموني، إن شاء الله أقدر أهاجم زومبي أو أحد الناس أو أي شي يجون يهاجموني. أنا خلصنا، صار الليل مرة كثير. ما أدري إذا هو مبين عندكم في الصورة أو لا. طبعا الحين جالسة أبني وأحاول أوسع وأحاول أكبر المسبح. يموتي. حلو. طبعا أنا كبرت المسبح والحين خلاص أنا نطلع. سكسر من الأرض. الحين لما نطلع نروح قبل ما أحد يجي يهاجمني. ما في حد. لا الحمد لله ما في حد. نروح. كل واحد هاجمني خلينا أجلس هنا وأكمل البناء. خليني أكمل. خليني أكسر هذه الشجرة. أحاول أبني بيت عشان أنام فيه. أنا لسه ما بنيت بيت. أحاول أبني بيت. أحفر. جالسة أحفر. أحاول أحفر حفرة كبيرة عشان أحاول أبنيها أسويها باب ونوافذ كل شيء.
يبغى يهاجمني. يما يا رب ما يشوفني. هو الحين طبعا داخل. شوفوا ما أدري إذا هو مبين عندكم، في 3. الحين جالسة أبني ما دخلني فيها. طبعا ولا غالب ناقص عندي ولا بالكاملين، أنا لسه ما غلطت ولا في غلطة ولا بالكاملين. شوفوا هنا.